صباح الخير، صباح النور، صباحكم اسعد الايام. شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير وفي نعمه، ان شاء الله اياماتكم اسعد الايامات. كيف ما تشوفوا مازلنا مواصلين في تنظيفات العيد، ان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالخير واليمن والبركة، ان شاء الله يا ربي اياماتنا الكل الكل في الكل اعياد في اعياد. وخيتكم نورة اليوم قامت متنشطة، ما نحكي لكمش، أنا قمت متنشطة بطبيعتي ونزلت سمعت خبير، فرحت باللي نحكي لكم قداش فرحتي ما تتصوروش، وزدت فرحت برشا برشا برشا. لحبايباتي وخياتي اللي وليداتهم نجحوا في الباك، نقول لكم ان شاء الله اياماتكم نجاح في افراح، في اعياد، في كل مناسبات هكا تسر الخاطر يا ربي. فرحت من كل قلبي للي وليداتها نجحوا، واللي ما نجحوش ما يسالش، ان شاء الله فرصة اخرى، وان شاء الله العام الجاي ينجحوا ويفرحوا اهليهم الكليكه، واللي تحوا contrôle ان شاء الله ربي يوفقكم ويفتحها في وجوهكم يا ربي الكليكه. البنات اليوم كيف ما شفتوا مازلنا في تنظيفات العيد الاضحى، ان شاء الله يا ربي ينعاد علينا كما قلت لكم بالخير واليوم المباركة. اليوم امس نحيت ولامس، استغفر الله، ولامس نحيت قشور الجراري، غسلت الحافات، غسلت كل شيء، ما خليت الدار خليتها سقف وقاعه، بخلاف ال rideau شوية اخرى هكا باش نحيهم معاكم تاع بيت لؤي قصي، اما كل شيء نحيته، كل شيء فوق السطح، كل شيء مغسول، كل شيء نحي من هنا direct نحط في الماكينة، من هنا تدور على 3 ايام الماكينة ما سكتتش الجملة. المفيد به لهنا البنات كيف ما شفتوا في بيت لؤي قصي نحك حكيت الحيوط، انا السنة مانيش باش ندهن البيت، الدار نظيفة ما فيهاش حتى شيء، juste يا البنات هكاك حبيت نضويها، ما عرفتش هيك، ماني قلت لكم الفيديو اللي فات راه ما نعرفوه عيد كان كبير ولا صغير الا من هدوا الهدود. اش قالت خيا متبع من المتتبعات، قالت يا نورة كيف ما نحط نشموش ريحه الجفافل ونهدوا الهدود ما نحسوش عيد، زاد هكاك ما نحسوش عيد الا ما نهبط الدنيا، الا ما نجفل الدنيا، الا هد الهدود، ما فماش حاجة نخليها في بلايصتها، كل شيء هكاك نحسوا عيد. سبحان الله، راهو كل واحد وكيفاش هكا كيفاش يا ربي باش نقولها لكم، كل واحد وكيفاش جو. انا الجو نتاعي هذا جو العيد الكبير بالخص، انا عيد الصغير ما نحبه، مش ما نحبوش، اما مش كيما عيد الكبير. الحق نتاع ربي عيد الكبير عنده رونق خاص وعنده جو خاص وعنده طقوس الخاصة. ان شاء الله يا ربي ينعاد على المسلمين بكل خير يا ربي. لهنا كيف ما شفتوا حكيت الحيوط direct، من بعد كل حيط ما نغسلو نمصو direct، نشلو بالماء باش ما يقعدش مشبب. والحيوط نتاعي يا البنات انا كيما قلت لكم رانا ما نعرفش اسمه الدهن اللي يدهن به الدهان وقت يجي يدهن لي اكلي يلمع هذاك، معناها ارطب على الاخر، ماهوش اكلي surfaceur، لا والله ما عرفش شنو هو بالضبط الدهن شنو، المهم نسيتو اصلا. وقت نجي نحك تقوش عليه faïence هكا، معناها ارطب الحيط كل رطبه، معناها حتى كيف يتمسخ الحيط فيسع فيسع ما طريف هكا شوليقه تنضاف البلايص اللي باش تتمسخ هكا. هو اليوم قلت ما يمنعش نحك الحيوط ونحك الشبابك ونحك الدنيا وال couloir واس، ما خليتش سقف وقعه، خليت الدار الساعة والماء الدار الكل كتبربق بالماء. لهنا كان شفتوش قبل شوية نحيت ال rideau، في بالي باش نحيه، قلت هو نظيف منها طشتي بال Omo والواحد، وهي قلت خليني direct نهزو الماكينة نغسلو. هنا كيف ما تشوفوا هكا مسمس الشباك زاد حكيت وغسلت وهكا. زاد عندي قصي وزينوبه في الدار اليوم معايا، عاونوني بالباهي والله، تعبوا وليداتي سخفوني، تعبوا بالباهي بالباهي. تعرفوا انا شنو نعمل؟ نحك الحيوط ونحك حكيت الشبابك ونحكيت التراكم الكل والبلينتا والباب، ونشلل الحيوط ونخليها تبربق بالماء كيف ما قلت لكم. ولؤي قلت لؤي زينب وقصي هما يدزوا الماء ويسلتوها ويمسحوها، معناها نخلي شكون ورايا. كملت البيت هذه تعدي زاد بيت زينوبه كيف كيف مصلي عني بيه هكا كالعادة، الحيوط والشباك والباب الكل حكيتهم، مسحتك الارموره نتاعها، مسحتك البيرو، ما خليت لحد شيء مصلي عني بيه. هنا قصي طلع لك القمرايه هذيك هاكا يمسح فيها، زادك لمبوبه ما فيهاش ثريا، انا البيوت ما نكذبش عليكم ما فيهمش ثريا، ما عدا كان بيت النوم والصاله وال couloir فيهم ثريات، اما البيوت مازال ما سهلش ربي نخدم الثريات. مسح لك اللمبوبه، مسح لك القمريه هذيك اللي في الوسط، دار عليهم الكوليكا زاد والله، حتى اللي في ال couloir واللي في الصاله واللي في الكوليكا دار عليهم الكوليكا وليدي هكا. ومن بعد زاد ما مسحتك قلت مسحت، من بعد ما غسلتك الشباك وشللته، خذاك اللقشه وخذا يمسح فماشي ماء في كل الجوانات يبدا في واحد فيهم ماء هكا، دار عليهم وليدي الكوليكا. عاونوني الحق نتاع ربي يخلي لي وليداتي وربي يعطيهم يا ربي ما يتمناو. قصي هذا اللي نجح لي والله اليوم، فرحتي ما تتصوروش يا البنات. الفيديو هذا قبل اليوم. شنو هو اليوم؟ السبت، مصور بنهار الجمعة الفيديو هذا. وسامحوني البنات، والله عندي 4 فيديوهات ما لقيت لهمش الوقت، لا باش نعمل لهم مونتاج لا باش نعمل حتى شيء، juste نصور ونخلي فميكا. والله لين حتى التليفون تعبى برشا، معناها ما لقيتش حتى برشا حاجات باش نصورهم، الله غالب ما نجمش نصورهم. لهنا جيت لل couloir، خليت زينب وقصي في البيت يدزوا لي في الماء، يخرجوا فيه ويمسحوا لي في البيت. جيت لل couloir، نحيت الكواتروات اللي في ال couloir كالعادة زاده. الباب هذاك نتاع المنشر هاكا بديت بيه، حكيته ال couloir زاده باش فيديو اليوم. الفيديو نتاع اليوم حكيم في حكاية هكا هو النهار كله. والله ما تراوش، معناها انتم توكم مش تراو ممكن 10 دقائق ولا قداش، تقولوا هذا هو شنو عملت نوره. اما بالحق جهد جهيد، والله العظيم جهد جهيد. وفما حاجات هكا من بحكم قلت لكم التليفون تعب وما لقيتش وقت باش نصب نعمل مونتاج ونصب الصوت ونهبط، ما لقاش الله غالب. وحماتي وحمويا بحذايا ويلزم برشا حاجات، وكما تعرفوا انتم راجل كبير ومراة كبيرة ليهم برشا حاجات، واعتبارها عندك زوز بيبيات في الدار. حماتي يلزمها الكانون ويلزمها فطورها في وقت، وخاطر عندها دوايات وبرشا حاجات، معناها فما وقت برشا برشا ربي يفضلهم هما. اما فما وقت برشا بين الدار بين خدمتي زاد، انا الصالون تاعي بجنب داري، بين وهالنهارين فما خدمة، معناها في الأعياد والمناسبات تكثر عليا الخدمة شوية وكليكا هكا. وقعدت متشولقة كيف ما نقولوا نحنا، قعدت مشولقة بين الدار وبين لا محمد رسول الله، وبين الصالون تاعي وبين اش لازمني في الدار، هاو تطيب هاو حماتي وحمويا في الدار لازمهم برشا حاجات وكليك. وربي يعطيني الجهد وربي يعطيني القوة ليا وليكم، وربي ان شاء الله يا ربي يعطينا الجهد. نحن ديما نقول فيها ونعاود، اعطيني الصحة والله الهدود نهدها، الجبل نهد، مش حاجة اخرى غير تكون الصحة لاباس والحمد لله والشكر لله. نحب نشكركم زاده شكر كبير كبير على الفيديو اللي فات، ربي يفضلكم، ربي يخليكم لي ويعطيكم على قد قلوبكم بالباهي، نورتوني. زاده نحب نشكر برشا برشا جدد انضموا للقناة، نقول لكم نورتوني ربي يبارك لكم. ونحب نشكر برشا برشا، فما احصائيات ولا تجي هكا على القناة كل اسبوع، معناها هكا احصائيات احصائية كل اسبوع، المشاهدات قداش عندك، كل فيديو قداش جاك هذوك في بالنا بيهم كل فيديو قداش جاك. اما الجديد لو يقولوا لك كل اسبوع منين اكثر جمهور تفرج فيك. المرة هذه نحب نقول لك الاسبوع اللي فات الجزائر اكثر، ويعطيك 3 اقتراحات، مثلا فرنسا تونس الجزائر، والا فرنسا تونس والمغرب. انا والله مرتين حطيت بالغلط، مرة حطيت فرنسا، مرة حطيت الجزائر طلعت لي ليبيا، مرة حطيت ليبيا طلعت لي تونس، لا طلعت لي فرنسا، وهي هكاكا مرتين غلطت. المرة هذه والله جبتها بالصحيح، حطوا لي المغرب والجزائر وتونس، حطيت المغرب وبالحق جات المغرب، والله فرحت بهم برشا برشا، ربي ينورهم وخياتي من المغرب ربي ينوركم. زاد ثم تعليق جاني عنده مديدة هكاك من اللي جاني ساعتها وقت اللي قلت لكم اول ما بداو يعملوا في الاحصائيات هذوما كل اسبوع منين المشاهدات اكثر مشاهده جاتك، ساعتها انا حطيت والله حطيت فرنسا يظهر لي، يا اخي طلعت لي الجزائر. انا هبطت في المنتدى شكرت جماعة الناس الجزائر وخياتنا في الجزائر وكل شيء، قامت واحدة مغربية متتبعه مغربية قالت لي ليه نورا حتى نحن المغاربة راهو نتفرجوا فيك وراهو نحبوك ونتابعوك ونقعدوا نستناو في فيديوهاتك ملي كنت في القناة القديمة، ونحن نتابع وانا نتبع فيك وبرشا وخياتي وكل شيء يتبعوا فيك. نقول لكم يرحم والديكم من فرنسا من تونس من ليبيا من الجزائر من المغرب من مصر، نقول لكم نورتوني شرفتوني، الله ينوركم محلاكم ومحلا كلامكم. تحية للناس الكل وخياتي التوانسة عاد هذوك ولاد الدار، ربي يفضلكم ومحلاكم ربي ينوركم. لهنا البنات بعد ما حكيتك البارتيات الكل اللي قلت لكم نحيت زاد قبيلك الكواتروات نحيتهم باش كيف نجي نحك ونصب الماء ما يتبلوليش. غادي كاوكا مسنس في الحيوط. لا محمد رسول الله عندي في بيت القعاد زاد حكيت ونظمتها، ما صورتهاش ما نكذبش عليكم. زاد الكوجينه عملتها معاكم كل الكوجينه، نظمتها وركحت لها امورها، juste هكا حكيتك ال faïence وخرجت عليها. زاد ال douche وال toilette حاشاكم زاد وعزكم الله، زاد حكيتهم. هذوما هما اللي خاطر قلت لكم التليفون تعبى وما لقيتش وقت لا باش نصب صوت لا باش نهبط فيديوهات، فهمتوني؟ هكا وهكا قلت اعطيتكم حوصله شنو عملت شنو ما عملتش البنات. اما شنو تشجيعكم قليل برشا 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 يا البنات. راهو ال j'aime راهي بلاش فلوس، راه يعمل شوف كيفاش ريقي شايح، ريتو نشرب ونعاود الدبوسه هذيك على الذمه. ممكن 3 دبابس اليوم شربتهم من كثر الدنيا سخونه. طريف هواه هكا باش تفرد على القلب ما فماش، الله غالب بصراحه. وروتينات في الصيف الشفاعة يا رسول الله، ممكن اصحاب القناة يعرفوني فاش قاعدة نحكي، اما بالحق الشفاعة يا رسول الله. حبيبة قلبي تقريبا قريب نكملوا الفيديو نتاعي، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم. هكا ما في حد شيء، اما هكا باش تشجعوا الطريف اللي تحب هكا تحك دويرتها وتنظم وتركح امورها. ما بقى لي كنقول لكم تصبحوا على خير، الى اللقاء في الفيديو الجاي.